تحدى على 5000 جنيه والتليفون الايفون اهو، اه. انك في حلقتين تعمل له 4 مربعات. طب قلت الجمهور حلو يا عم. ما هو الجمهور حلو، بس انا عايز اشوفك انت تحل ولا لا. مالكش دعوه بالجمهور، الجمهور مش هيكسب، انت اللي هتكسب. انا اللي هكسب. انت اللي هتكسب اهو. انت فلوسك كتير يا ابني. معلش بقى. انت تليفون و5000 جنيه، التليفون ده عامل 25000 يا عم جنيه. 25 انت جبت 4000 جنيه، انت عبيط ولا ايه يا معلش عم؟ معلش خليها انت بتضحك عليك. عليا برضه. معلش، ما هو 9000 جنيه و10000 جنيه ادي 20000 جنيه. يلا يا 20. باشا يلا. 30. عايز في حركتين تعمل لي 4 مربعات. فانت مش كده بحلها لك وترجع تزعل. لا مش هزعل، ما تقلقش. طب كده ايه؟ كده ايه؟ كده ما حلتش حاجه. 1 2 3. ماشي انت عايز 3. مربع ايه؟ عايز 4 مربعات. 4 مربعات؟ اه. استنى لا بس عشان انا بص. عندي ايديك طويله. لما تسيب الفلوس ما لا مش تخافش. هجيب الفلوس انا. حاضر. انا بص هما في ايديا ماشي. على طول. طب 1 يلا. 2 3. ماشي. كده كام؟ كده كام؟ 4 عد. فين بقى؟ 1 اه. 2 3. يا عم انت عبيط ولا ايه يا عم؟ 1 2 3 4 وده الخامس. ده انت نقطة. بتحب الحاجات دي. لا ده انت مش جميل. عارف انا انت بتعمل ده انت الحاجات دي ازاي. نقطة.